بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أيها الإخوة والأخوات، اليوم أريد أن أتحدث إليكم عن كتاب مشهور متداول لدى العلماء والأدباء والمثقفين في شبه القارة الهندية. كتاب ألفه وصنفه العلامة سماحة الشيخ الأستاذ أبو الحسن علي الحسني الندوي. كتاب اسمه روائع إقبال. كتاب تحدث فيه الشيخ عن شخصية عظيمة عبقرية اسمه العلامة الدكتور محمد إقبال. هذا الكتاب عجيب جدا، وأنا حائر، أنا حيران من أين أبدأ. هذا كالحديقة الغناء بالنسبة لي، الحديقة الواسعة الأرجاء البعيدة المدى، فأنا حائر بين هذه الثمرة وتلك، أيهما أحق بأن تجنى وتؤكل أولا؟ فأنا حائر، هل أنا أبدأ من أسلوب هذا الكتاب أم من شخصية العلامة الدكتور أم من قصائده المؤثرة البليغة؟ تعالوا لنتحدث أولا عن شخصية محمد إقبال. الدكتور محمد إقبال كان له أثر بالغ ملموس في تهذيب الشباب وفي إيقاظ الأمة الإسلامية. كان الدكتور محمد إقبال أقضى بقصائده وبأشعاره مضاجع الأمة الإسلامية وأرق نومهم، فكان بقصائده يوقظ الشباب. ولكن هنا ينشأ سؤال واحد: كيف تكونت هذه الشخصية العظيمة؟ ما هي العوامل وراء هذه الشخصية العظيمة المرموقة؟ فإذا درسنا عن هذه الشخصية وجدنا أن هناك عوامل كثيرة، وفي هذا الوقت أريد أن أتحدث إليكم عن بعضها. العامل الأول الذي أدى دورا هاما جدا في تكوين شخصية الدكتور محمد إقبال هو إيمانه وحبه وعشقه ولوعة قلبه وحرارة نفسه وحزنه وتألمه على الأمة الإسلامية وعلى الشبان المسلمين، وهذا الإيمان الذي غلب عليه وكان عنصرا غالبا في شخصيته، الإيمان الذي لم يفقده العلامة في لحظة ما، هذا الإيمان الذي لم يتأثر حتى بالثقافة الغربية خلال قيامه في لندن. فهو يقول عن نفسه وموضحا هذا الأمر لأنه كان أقام وقضى مدة طويلة بلندن، التي تعرف أنها مهد الثقافة الغربية. فقضى في هذه المدينة في لندن الدكتور محمد إقبال سنوات عديدة، ولكن لم ينبهر بهذه الثقافة الغربية البغيضة الممقوتة الممجوجة، لم ينبهر بهذه الثقافة. فهو يقول عن نفسه: لم يستطع العلوم الغربية ولم تستطع الثقافة الغربية أن تبهرني. لماذا؟ لأنني اكتحلت بإثمد المدينة المنورة. فهو كان واثقا بإيمانه وبنفسه. فهذا هو العامل الأول في تكوين الشخصية محمد إقبال. العامل الثاني الذي أدى دورا هاما في تكوين هذه الشخصية هو القرآن الكريم، كتاب الله سبحانه وتعالى. كان
الدكتور محمد إقبال يقرأ القرآن بعد صلاة الفجر كل يوم، وكان أبوه يأتي إليه ويسأله سؤالا واحدا: ماذا تفعل؟ ماذا تقرأ يا بني؟ فهو كان يجيب على هذا السؤال ببساطة وسذاجة وبطفولية. كان يقول: أنا أقرأ القرآن يا أبي. فما زال أبوه يسأله هذا السؤال حتى أتى يوم فقال محمد إقبال لأبيه: لماذا تسأل يا أبي هذا السؤال كل يوم؟ فأجاب أبوه فقال: لأنني أريد أن أقول لك لا تقرأ القرآن كأنه أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم قبل 14 قرنا. اقرأ هذا القرآن، هذا الكتاب الجليل، كأنه أنزل عليك، كأنه أنزل عليك ولنفسك. استخرجت من هذا البحر العميق اللآلي القيمة والأصداف الثمينة. والعامل الثالث الذي أدى دورا هاما في بناء هذه الشخصية إنه كان تهجده وقيامه في الليالي المقمرة وفي الليالي الباردة، حتى لما كان في لندن وكان الشتاء باردا وكان الشتاء قاصرا قاسيا شديدا، لم يفته هذا التهجد، وقام من مضجعه وصلى الصلوات أمام ربه وناجى ربه، فكان يناجي ربه كل ليلة. وأما قصائده فهي كثيرة لا تحصى ولا نستطيع أن نحصيها في هذا اللقاء القصير، ولكن نريد أن نتحدث عن بعضها. فأنا أولا أريد أن أتحدث إليكم عن قصيدته التي قالها لما زار مسجد قرطبة، المسجد الكبير، المسجد العظيم، الذي هو في الحقيقة دليل على المسلم الكامل، دليل واضح على المعمارية العظيمة التي قام بها المسلمون. هذا المسجد العظيم لما زار هذا المسجد محمد إقبال فتذكر كل ما حدث في الماضي، ولما رأى جلاله وجمال هذا المسجد انبهر به، وقرض قصيدة عظيمة منفردة تتميز عن قصائده الأخرى تميزا عظيما. فهو يعني يقرض أشعارا ويوضح في هذه الأشعار أن هذا المسجد دليل واضح على شخصية المسلم الكامل. هذا المسجد في جماله وفي جلاله وفي علوه وفي تعدد وكثرة أعمدته مثل المسلم، لأن المسلم أيضا جليل وجميل وهو يمتاز بعلو الهمة وبكثرة الغصون والأغصان وبكثرة الفروع. إن المسلم يعني مثل هذا المسجد العظيم. ثم لما قرض قصيدة في شأن هذا المسجد توجه إلى المسلم، بل توجه إلى العالم، ووضح للعالم ما هي صفات المسلم، فقال: إن يد المسلم جارحة قدرة الإلهية الغلابة القهارة الصناعة التي تحل المشاكل كلها. إن أصل المسلم، أصل جسمه من تراب، من طين هذه الأرض، ولكن طبيعته ترجع إلى النور الإلهي السماوي، فهو تخلق بأخلاق الله، وهو مستغن عن العالمين. مطامعه قليلة، ولكن مطامحه وأهدافه جليلة. وأعطاه الله سبحانه وتعالى الجلالة والمهابة
والعظمة والأنفة والإباءة والغيرة. يعني ذكر للعالم ما هو المسلم وما هي خصائصه وما هي صفاته التي يمتاز بها عن الأقوام الآخرين. وكذلك له القصائد الكثيرة، ولا نستطيع أن يعني نتحدث عن كل قصيدة له، فأنا أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.